أما بعد، فقد وقف الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم خطيبا في أصحابه فقال: أتدرون من خير الناس أما وأبا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: الحسن والحسين خير الناس أما وأبا، فأمهم الزهراء وأبوهم علي. أتدرون من خير الناس خالا وخالة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: خير الناس خالا وخالة الحسن والحسين، فخالهم أبو القاسم وخالتهم زينب. أتدرون من خير الناس عما وعمه؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: الحسن والحسين خير الناس عما وعمه، فعمهم جعفر الطيار وعمتهم أم هانئ ربيبة المختار. أتدرون من خير الناس جدا وجدة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: الحسن والحسين خير الناس جدا وجدة، فجدهم النبي وجدتهم خديجة. الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه يروي عنه سيدنا أنس بن مالك فيقول: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء الحسن والحسين فجعل النبي يلاعبهما حتى مضى هزيع أو شوط طويل من الليل، فقلت: يا رسول الله، أأعيدهما؟ قال: انتظر. وبعد قليل قلت: يا رسول الله، أعيدهما؟ قال: انتظر. وبعد قليل قلت: يا رسول الله، أعيدهما؟ قال: انتظر. فبرقت برقة في السماء فضاء الكون من نورها، فأخذ النبي الحسن والحسين وفتح لهما الباب وقال: سيرا على بركة الله، فدامت لهما الأنوار حتى دخلا بيت أبيهما، فلما أغلق الباب أغلقت الأنوار أبوابها. فقال أنس: أي رسول الله، أتحبهما؟ قال: وكيف لا أحبهما وهما ريحانتاي من الدنيا، اللهم إني أحبهما فأحبهما وأحب من يحبهما.